سلام تعنا ولا خبرات تاتاتي زبق ميديايو تلمده ما انت حدا وقع كواقعكم يا متي صبق عينت وقعي بزاقطا بزي القناه لايك شير سبسكرايب بمقار بيتساو يخونوا بو جمروا بشير بلايك بتماسل دما بسبسكرايب مالتي لما انت همتم خالوتنا وقعتاتنا نور يخوني كتماتاتنا العل ويم خالي قداي يخوني هنا العل لما انت نحنتي بتعمين نفتي أن خورا عباي حفتنا بتعمين نبار نا ميديا سب بتماسالي او قرباول او تي بي اس حدا كونتنت حزا مصيانه رايا لزلنا انا كنا واقع مالتي بعلت بيتو لاريا زريون مش ساريا زريون اللي فلت يلي مالي كاليو فلاي اب بحر مع تግራይ قلامينك مسراتون بتماسالي تعمي نبهقو عينت تمرتيت النوره مخاني فلت قلامينو اسلو مسرته بتماسال ما تدي تعمي عوي لخنا رول لنوري نفسير اريا زريون مالت تقال اريا زريون ساز منالات مس بعلت جزو الالتا رداينا ومعنتي كنوقع مالتي مس الالتا ابل ኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ለ7 ዓመታት መስርሐት ይፍለጥዩ ነበር ጋዜጠኛ በጣም ብዙሓት ነገራት ሁና ሰርሐት ነራ ፍላይ ኢቲቪ ኣብ ነበረትሉ ግዜ ማለት እዩ ለ21 ዓመታት ላክል ኣብ ሓዳር ጸኒሐም ቅድሚ ምማቱ ማለት እዩ አርያ ዘሪውን ስለዚህ ምናልባት ኣብ ኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ለሃለየት ኣብ ጋዜጠኝነት ለሃለየት ያለ አርያ ዘሪውን ተፋሊጣቶ ኣብ ተፈላለዩ ሚድያታት ሁና ገለጸትሉ ነበረት መንገድታት ነይሩ ብዙሓት ቆልዑ እውን ሃም ለወለዱ ተማሳል ድማ ድሕሪ مفلاي بعل جزاء مالتي أمريكا منوري في التي يدقون تماسالي سلز من الوقت أهلتها الرداي الحلفة نا قعزة هيوتا فلاي أب ميدياتات نا قعزة هيوتا بصفيه لا توقع على نيريو أهلتها بكونتنت درجة ون تماسالي فرقة مسألتها أب تي بي إس إذا مزياني رأيها كونتنت تبغل بهال كونتنت حزاون تماسالي لا رنا فلاي تولد أم مغرات سنة مقوار للوم عينت تولد كنتو نا على استواصون لا جورت نرايا تعمل برجاز تانية شو عتعمت إثيوبيا تلفزيون أقل جيلان نرايا الترداي فلا الترداي مس أواسمرة تولد على عويتها بتماسال دماس كعشرة كفلي أواسمرة هم تمهرت ميديا والمتماسالي الجلسات المنجدي نيري لازم نالات التا لهم تمرعيا أو أمريكا لحلفة سنة مالتي مرعى كايدايا همتي قدمي للواقعه مس اللتا طعمي او قرباون تمثالات بيس مبل 5 عامتها اخويرا نيرا لدتا مالتي سلاز منالات اللتا تمرعيا امريكا مس دكتور ميكائيل ابراهال بال مالتي سلاز منالات حرف مرعى من نورون بالسوشيال ميديا ولا رنالو نيرنا في السوشيال ميديا فلاي صبغل بهال مرعى من نورون لا تريلو نيرنا فوتو بروجرام نيرو نا كيك بروجرام تمثال نا دانس بروجرام ون نيري أوزي بروجرام زي منالات هساونت متى في كادي نيرو بت لوز سكيجول مالتي سلازي مس دقة تماسال دما مس فتوتا مس محاجتا صبغل بهال مرعى أحلفا يا أللتا رداي مالتي بزا قطع مزر وحس قاما كنولا أللتا رداي أللتا قن منالات مس أللتا مس فرقة قبل البروجرام بتماسال بتعمل تولد الغرز عم تقدم إلى الملعب المكرفو تولد الغرز عينت كونتنت حزام ممسا يفلتيو حزب دما بتماسالي برقص قبل تفلالي ميدياتات نموداتا اريا زريهم مخالو لا جلصت نيرايا ግን ያው ህይወት ይቀጥል ስለሆነ አለልታ ተመርዓኛ ማለትም ደስዋሊ መርዓ همنወራ በተደጋጋሚ ወን አፍት ሶሻል ሚዲያ ለተፖስተሉ ነው መንገድታት ወላረናሉ ነርናና ማለት ነው ስለዚህ አለልታ በሞቃ ሚዲያ ተማሳሊ ሩህስ ጋማ በድጋሚ ከነብላ ማለት ነው አቀጽልት ለለው ፕሮግራማት ተጽቢት ይግበረ ላይ ፍላይ በኮንተንት ደረጃት መጽዲያ ወይስ خالي عينت حيزات مصديا ويس تقليل همتي دو لبلتول نوح عمتات دو تبل ديال الرأي خوينو عللتها جن على تسوني تمرعي مالتي دقي اريا زريون بفلاي وقرواتات لحلف عمت مالتي بدكتوريت ديجري تمرقت بي اتش دي تمرقت قالوا لنا تويا همتي على السوشيال ميديا ونلرنايو مالتي بصت اريا زريون تبال لازم نالات مس دكتورون بتماسالي دق اريا زريون قبل حشه درجهم للو يفلتي بتمرتون تماسال امريكا لنورم صانحت هذا قلنا عللتها رداي مس دكتور ميكائيل ابراها مرعى اكاديمي مالتي مس مرعى عللتها رداي لقربنا لكم الدلاو تتكتاتلوا وي مسل نيرو بخالي او خالي مدلاو كنراقبنا مالتي لشانلنا لايك شير سبسكرايب بمغير بيتساب يكونوا سلام